الستاك يعني ايه الستاك؟ في الجامعه خدنا شويه تعريفات وحفظنا مسائل، لكن هل هو دون الستاك؟ لا، هقول لك. عمليه الاندو في معظم برامج البي سي المشهوره، يعني لو هي مش موجوده مش هتقدر تدوس كنترول زد. لا، لولا الستاك ما كانش هيبقى فيه كنترول زد او ما فيش اندو. كمان حل المعادلات الحسابيه، ايه ده؟ يعني لو ما فيش ستاك مش هيبقى فيه آلة حاسبه؟ لا، مش هيبقى فيه آلة حاسبه. تخيل الآلات الحاسبه كلها بتحل المعادلات الحسابيه عن طريق الستاك. الستاك عباره عن 5 عمليات. عايزك بقى تبقى فاهم ان الستاك كمان عباره عن حاجتين، ليست وتوب. التوب دون بيبقى بيشاور دايما على اخر عنصر في الليست. اول عمليه معانا وهي البوش. البوش عباره عن ان انا بضيف عنصر في الليست. بضيفه فين؟ بضيفه في التوب. واحده واحده كده. ادي الليست. لو فرضنا ان احنا هنعمل ستاك مكون من 5 عناصر، ستاك اللينس بتاعه او السايز بتاعه 5، يبقى كانه عماره 5 ادوار، 1 2 3 4 5. التوب اول لما بنعمل الستاك بيبقى بره الليست اصلا، يعني بيبقى نقدر نقول ان هو تحتها كده، ده التوب. انا بقى دلوقتي عايز اعمل بوش لرقم 1 مثلا او رقم 2، خليها في رقم 2 اسهل. فباجي احرك التوب من هنا، يبقى هنا، يبقى في اول خانه، تمام. والخانه دي قلنا ايه؟ هنعمل بوش ل2. يبقى انا بعمل اول عمليه هي البوش. البوش ان انا بضيف رقم في الستاك. طيب قبل ما بعمل بوش بتاكد من حاجه مهمه جدا، هل الستاك دوت مليان؟ لو مليان مش هقدر اعمل بوش. يبقى انا لو جيت اعمل بوش للاثنين بتاكد الاول هل التوب، لو التوب هنا يبقى ما ينفعش ان انا اعمل بوش، معنى كده ان الستاك بتاعي مليان. طيب لو التوب مش هنا خلاص يبقى انا هعمل بوش عادي. لو هو هنا او هنا عادي هعمل بوش. بتحقق منها ازاي؟ ان انا اصلا من البدايه معايا حجم الستاك. لو حجم الستاك بيساوي التوب خلاص يبقى كده مش هقدر ان انا اضيف عنصر للستاك دوت. تاني حاجه بقى في الستاك اللي هي البوب. البوب يعني انا بسحب رقم او بسحب عنصر من الستاك. تخيلوا معايا مثلا ان خلاص احنا دلوقتي عندنا التوب اهو عند الاثنين، يبقى انا لما هعمل بوب من عند التوب. يبقى الاثنين اهي، كل اللي انا هعمله ان انا هشيل التوب من هنا ويبقى تحت يعني بره الستاك. بره الستاك كده، يبقى الستاك بتاعنا فاضي. طب انا اصلا لو من البدايه قبل ما اعمل بوب حطيت مثلا 5، عملت بوش ل5 وعملت بوش ل6، فالتوب بتاعي ايه بقى؟ هنا بقى عند ال6. انا لو عايز اعمل بوب بشيل التوب من عند ال6 وبيبقى عند ال5. انت ليه ما مسحتش ال6؟ مش مهم ان انت تمسح ال6، بس احنا نزلنا بالتوب، فبقى عندي ان ال5 ديت هي التوب بتاع الستاك. طيب انا قبل ما اعمل بوب المفروض ان انا اتاكد من حاجه مهمه بالظبط كده زي ما انت خدت بالك، ان انا اتاكد ان الستاك فاضي ولا لا. طب افرض الستاك فاضي، مش هينفع ان احنا نعمل بوب، لان هنعمل بوب من حاجه فاضيه. انت دلوقتي عندك كرتونه، تمام، عندك كرتونه فاضيه، هتسحب منها ايه او هتشيل منها ايه؟ مفيش. بنتاكد ان الستاك فاضي ازاي؟ لو التوب بيساوي -1، معنى كده ان التوب مش مشاور على اي عنصر من عناصر الليست. لو دون ممسوح ودون ممسوح، يعني معمول لهم بوب اصلا وده معمول له بوب اصلا، فالتوب من التشيك هيعمل ايه؟ هيدينا ان هو -1. ودي رابع اوبريشن معانا وهي الاز امبتي. فاضل بقى اخر اوبريشن، وتخيل هتبقى ايه؟ تبقى اسمها بيك. انا بس بعرف العنصر اللي التوب عنده. يعني مثلا لو في 1 2 3 مثلا والتوب عند ال3 هنا، فانا بشوف ايه العنصر اللي واقف عند التوب اللي هو ال3. وهو دون الستاك، ال5 عمليات بالمكونين بتوعه اللي هما التوب والليست، وال5 عمليات بتوعه البوش والبوب واز فول واز امبتي وبيك. لو عايز بقى تشوف تطبيق عملي على الستاك ممكن تشوف قناه اليوتيوب، حاجه روعه جدا الصراحه هتعجبك.